السلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير. المهم كنت قلت لكم في الفيديو الاول قبل من هذا، اول حاجة اللي تقدروا تبداو بها، ياك؟ قلنا هضرنا على الخطوطه، هضرنا على المثلثات والمعينات، ياك؟ دابا ملي كتحكمي في ليبرا وصافي كتبغي دير مثلا الزواقات وداكشي، كتبداي بخطوة بخطوه. اول خطوة كنبداو بها هي هاد الحلزون. كنديروا الحلزون، كنديروا بحال هكا، كيبان لكم؟ واش كيبان لكم؟ كنديروا دائره، ديري دائرة بحال هكا، ياك؟ تكون مدورة مقاده. من بعد كتجي لواحد الحاشية فيها، اي حاشيه، اي هنا ولا هنا ولا اللي عجبك، كتجي وكتخرجي منها خط اخر. شفتوا؟ فهمتوا كيفاش؟ يعني كتجي وكتخرجي منها واحد الخط وكتبقاي تدوريه، كيجي كتخلي بين هذا وهذا واحد المسافة صغيره. شفتوا كيفاش؟ وكديري نقطة الوسط. غنبقاو هكاك، نفس الحاجة كتخدميها، نفس الحاجة كديري دائرة لداخل ديالها كتجيبي تاني دائرة اخرى وغادا وكتصغري. فهمتي؟ نبينو لكم مزيان. هانتوما دائرة وغادا وكتصغري. يعني هادو من اهم الخطوات ديال تعلمي النقش، وبزاف النقش الهندي يعني كتحتاجي فيه هاد الحلزون هذا. كتعاودي تاني نفس الحاجة، دائرة وكتصغري دائرة، ها هي دائرة الاولى. من بعد كنجو كندخلو تاني وسطها، كنجو تاني كندخلو، وهكذا حتى كنديرو نقطة الوسط. فهمتوا كيفاش؟ يعني كتبقاي هكاك كتخدمي تاني نفس الحاجة، كتخدمي تاني نفس الحاجة كيف ما قلت لكم، كتبقاي تخدمي عليه، كتخدمي عليه تاني بوحدو واحد المدة تاني حتى كتشوفي راسك كتقنيه، حتى كتشوفي راسك ما كتوحليش معاه. ها نتوما شفتوا، كتبقاي ديريهم بحال هكا مستفين ومتابعين. المهم انت كتحاولي ما امكن انك تجيبي الدائرة هي هذيك وكتكملي على هذاك الشكل. فهمتم؟ يلا تاني نفس الحاجة، دائرة، ها هي دائرة. من بعد كنجي لهاد الحاشية هادي وكندخل وكندير تاني واحد الخط، واحد الدائرة وسطها، ها هي. من بعد كندير تاني دائرة صغيرة ونقطة، ها انتي تاني هكذا دائرة. من بعد كنجو تاني نفس الحاجة، يعني كتبقاي هكاك كتخدمي هاد الحلزون هذا. يعني الاخطاء اللي كديروا كنشوفكم كديروا، ما ديريش الحلزون بحال هكا تقولي راه داكشي الحلزون، هذا غلط. ما ديريش ليه تاني بحال هكا حتى هي لا، وما ديريش هكا صافي. يعني كيجو الدوائر غاديين كيكونوا مستفين. فهمتوا؟ المهم نكمل معاكم حيت تقطع ليا الفيديو. الحلزون باين، الحلزون يعني ما كاين ما نشرح فيه مازال، واقيلا راه باين وواضح. يعني الطريقة كيف ما قلت لكم غتبقاو غير مستمرين تخدموا هذا الشكل هذا، يعني تخدموه يعني بزاف ديال المرات صافي حتى كتشوفي راسك تقنتي، على الاقل توصلي لهكا بحال هكا، فهمتي؟ صافي راسك تشوفيه تقنتيه، توصلي كديري ليه بحال هكا، ما يكونش باقي عندك مشكل فيه، ديك الساعات كدوزي لحاجة اخرى. هنا الفيديو باش ما سميتو، باش ما نخلي لكم غير واحد الحاجة، غادي نزيد لكم حاجة اخرى مع هاد الحلزون. ملي كتسالي هاد الحلزون هذا غنخدموا لوريضات، ياك؟ غنخدموا هاد لوريضات هادو، كنديروا حلزون، كنديروا حلزون بحال هكا، وكنجو لهاد الجوانب ديالو وكنديروا بحال كديري نقطة، بحال كديري هكا، بحال كديري نقطة وهي وكتبقاي ضاغطة على الابره كتعرضيها، كتجي بحال شكل الحاجب. فهمتوا؟ يعني هانتوما كنديروا نقطة وكنعرضوها، نديروا نقطة ونعرضوها صافي. كديروا على حساب الورده واش فيها 4 واش فيها 5. فهمتوا؟ هيا انا قربت لكم باش يبان لكم مزيان. غنعاود معكم هنايا الورده. هنا كنديروا الحلزون، الطريقة ديال الحلزون حتى تسالوا من هاد الحلزون عاد دوزو لهذا. هنايا غير باش ما يكونش، حيتاش الفيديو مثلا كتسنى واحد النهار ولا يومين عاد كنحطو، باش نتوما تخدموا هادو في ديك النهار ولا يومين ولا 3 ايام، حيت على حساب كل وحده والقدرة ديالها. كاين اللي غادي تخدم هذا غتعلم ليه في 3 ايام، كاين اللي غتعلم ليه في سيمانه، كاين اللي غتعلم ليه في شهر. يعني هذاك الشيء غير بشوية بشويه، كل وحده والقدره، يعني الطريقة باش كتعلم. كاين اللي كتعلم بالزربه، كاين اللي كتعلم بشوية عليها. فهمتوا؟ هانتوما هنايا كيف ما وريتكم الحلزون راه ساهل. ها هي دائرة وكنديروا دائرة اخرى وكنديروا دائرة صغيرة ونقطة. فهمتوا؟ كنجيو لهاد الحاشية هادي وكنديروا ليها بحال هكا، شتي كيكون عريض، النقيطه كتكون عريضة. كنضغطوا على هادي، كنبقاو ضاغطين عليها ملي كنحطوا النقطة، وكنبقاو ضاغطين حتى كنساليو ديك الشريطه اللي درناها. كتبقاي هكا حتى كتكمليها وهكذا. شفتوا؟ هادي ساهله، يعني اصلا كتعودي معلمه النص ديالها في الاول، يعني الحلزون كتكوني ساليتي منه، كيبقاو لك غير هاد الشريطات. الشريطات كتعلمي ليهم بهكا، كتجي كتحطي نقطة، هي نقطة حطيتها وكتبقاي ضاغطة على ليبره وكتعرضي. شفتوا؟ راه ساهله، اسهل منها ما كاينش. ثاني نعاودها معاكم هنا. وكنديروا تاني نفس الحاجة. هاد الشريطات هادو على حساب كملت ليا ليبره. المهم نشرح لكم هاد الشريطات هادو على حساب الدائرة. درتيها كبيرة راه كديري كثار، درتيها صغيرة كديري 4 5 الشريطات، فهمتي؟ درتيها غير صغيرة كديري 3 على حساب. هانتوما هنايا شوفوا هنا شحال درت، 1 2 3 4 5 6. هنا هادو درت فيهم غير 5، هنا زدت 6. علاش؟ حيت كبرت هاد الحلزون. الحلزون بالنسبة للحلزون كيف ما قلت لكم راه اقل حاجة ديروها فيه هي الاولى الثانية والثالثة، هكا كيجي صغير، فهمتوا؟ يعني اقل حاجة هي هاد الاولى وهاد الثانية وهاد النقطة. يعني ماشي كديري ليا هكا وتقولي لي حلزون صغير، لا، هذا غير دائرة وسطها نقطة هادي، فهمتي؟ الحلزون على الاقل كيكونوا فيه الدائرة الاولى، الدائرة الثانية، عاد الدائرة الصغيرة، عاد النقطة، فهمتوا؟ هنايا عندك دائرة ونقطة، هنا دائرة، الدائرة الثانية ونقطة. هنايا على حسب بغيتي تكبري بغيتي تصغري، داكشي كيبقى على حسب نتيا الزواقه كيف بغيتيها تجيك. غندير لكم هنايا واحد الرشيمه بهذا الشيء، بحال مثلا نتوما مليتي من هاد الحلزون هكا ومن هاد الوريضات بوحدهم، غندير معكم هنا رشيمه فيها هاد الحلزون وهاد الوريضات بوحدهم فقط. كنبداو بسم الله. غندير معكم مثلا هنايا حلزون، كنجو كنديرو مثلا هاد الشريطات هادو كيف ما وريتكم البارح. بحال مثلا الا بغينا نديرو ورده مزديه مع ورده راه ما كنخلوش فراغ، كنجو كنزدو مع هذاك الحلزون اللي غنديرو كنزدوه، شفتوا كيكون مزدي، يعني داك كيكون واحد الحاشية ديالو مزديه مع الورده الثانية. وكنديرو ثاني هادوك الدميعات ولا دوك الشريطات، فهمتوا؟ نفس الحاجة هنايا، ها دائرة كنديرو حلزون وكنخدمو تاني هذوك الشريطات، نفس الحاجة حلزون والشريطات هادو. شفتوا؟ غنديروها تاني هنايا. هاد الشريطات راه كتلعبوا بهم كيف ما بغيتو، بغيتوهم هكا كبار، شفتوا؟ بغيتوهم كبار بحال هكا، بغيتوهم صغار كديروهم صغار، يعني نتوما كتلعبوا فيهم كيف بغيتو. مثلا هاد الدوائر هادو كيتكونوا بحال زويويقات هكا، شتي؟ راه غير بهادي فقط تقدري ديري ورده. هادو ان شاء الله بحال هاد الدميعات وهاد السبوله وهاد الشيء غنديروا لكم ان شاء الله شي فيديو اخر وغنشرحوا لكم، يكون مبسط وسهل. فهمتم؟ المهم انا هنايا كان باش ندير لكم زواقه نفس الاطار ديال هذا الشيء اللي درنا اليوم. شفتوا بحال هكا هي وريضه فيها غير هذا سميتو، شفتوها كي جات. المهم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، وبقاو تبعوا هاد الخطوات الى يد اللي بغيتو تعلموا على حسب كل وحده اش بغات. كاين اللي بغات تعلم غير حيت كتعجبها الحنة، كاين اللي بغات تخدم بها. يعني بنادم الا لقى يدير شي حاجة احسن ما يجلس وصافي. ونشوفكم ان شاء الله فيديو الجاي. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ان شاء الله الفيديوهات الجايين ندير معكم تاني حاجات اخرين. يعني دابا كنا هضرنا على الخاطم، بعدا نهضروا بزاف ديال الحوايج راه فيه بزاف، وندوزو ديك الساعات الفاتي وغيرها ان شاء الله. غير خصني انايا نبقى نخدم هكا فيديوهات مرة صافي. يلا الله يعاونكم، بسلامه عليكم.